Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Fahmi Yahya beserta teman-teman saya. Kami berasal dari jurusan Sastra Arab Universitas Hasanuddin. Dan sekarang yang membersamai kami Al-Ustaz Abdurrahman Al-Astal. Kaifa halakum ya Ustaz? Alhamdulillah, syukran. Alhamdulillah. Beliau merupakan mahasiswa S3 jurusan hukum di Universitas Hasanuddin. Beliau pula salah satu mahasiswa yang berasal dari Palestina. Dan kali ini kita akan berbincang-bincang mengenai peristiwa yang sedang hangat saat ini, mengenai bagaimana kondisi Palestina saat ini. Nah, Ustaz, kaifa hal ailatukum wa abna'akum الآن في فلسطين يا أستاذ؟ إذا كنا نريد أن نتكلم بشكل عام عن الوضع في فلسطين، فهو وضع بالغ الصعوبة وبالغ الخطورة، فلا أحد في مأمن أو في مكان آمن في فلسطين، فالحرب تشمل كل مكان في فلسطين. فللأسف فلسطين تعتبر يعني شعب وأرض تحت الاحتلال ويعاني، ولهذا ليس الشعب الفلسطيني ليس بخير. نرجو الله أن يغير الحال وأن يصبحوا أفضل من هذا الحال. نعم يا أستاذ. فمن حسبك أنتم يا أستاذ، ما هي الخلفية أو السببية هذا الصراع؟ كوني طالب أو باحث في القانون الدولي، فأنا كتبت عدة أبحاث عن هذا الموضوع. ففلسطين هي على مر التاريخ كانت نقطة صراع بين الحضارات وبين الإمبراطوريات، ولكن الآن الوضع الذي يحصل الآن في فلسطين هذا له سبب واحد. إذا رجعنا إلى التاريخ قليلا، فعند نهاية الحرب العالمية الأولى قد انهزمت الدولة العثمانية من قبل دول الحلفاء، وهم تحديدا بريطانيا وفرنسا. فبعد هزيمة الدولة العثمانية قد دخل الجيش البريطاني إلى فلسطين وقام باحتلال فلسطين، وقبل دخوله بشهر تقريبا قد أصدرت الحكومة البريطانية وعد بلفور. في هذا الوعد قد وعدوا اليهود في أوروبا وروسيا وجميع أنحاء العالم بأن تقوم بريطانيا بإنشاء لهم وطن قومي في فلسطين، وأن تسهل لهم الهجرة إلى فلسطين. فمن هنا كانت نقطة بداية الصراع، عندما أتى الاحتلال البريطاني وقد بدأ بتجهيز دولة لليهود في فلسطين، وقام بجمعهم من أوروبا وروسيا وجميع أنحاء العالم إلى فلسطين. فهنا بدأت الثورات والاضطرابات بين العرب واليهود، عندما كثر أعداد اليهود وبدأوا ببناء المستوطنات. بعد فترة من الزمن عندما زاد عدد اليهود كما قلنا وبدأت الاضطرابات كما ذكرنا، بريطانيا هنا أوصت للجمعية العامة للأمم المتحدة بتقسيم فلسطين بين اليهود والعرب، وبالفعل قامت الأمم المتحدة بتقسيم فلسطين إلى دولتين، دولة عربية للعرب ودولة يهودية لليهود. وبعدها بسنة قامت عند انسحاب بريطانيا من فلسطين، قامت العصابات اليهودية وخاصة المدعومة من الصهيونية باحتلال تقريبا 78% من مساحة فلسطين، وقاموا دولتهم عليها دولة إسرائيل، وقاموا بتهجير ما يقرب وفقا للأمم المتحدة ما يقرب من 750 ألف فلسطيني من قراهم
إلى دول الجوار في فلسطين، دول الجوار لفلسطين. بعد سنة 48 النكبة، نحن نقول عنها نكبة لأن الفلسطينيين قد هجروا من أراضيهم. جاء سنة 67 قامت أيضا إسرائيل باحتلال الأراضي المتبقية من فلسطين عام 67، نحن نقول عنها النكسة. في هذا الوقت قد احتلت إسرائيل الضفة الغربية وغزة والقدس الشرقية. هنا أصبحت حرب استنزاف بين إسرائيل ودول النطاق طوق فلسطين وبين الفلسطينيين. فقام مجلس الأمن بإصدار قرار 242، ومن خلال هذا القرار قد حصرت القضية الفلسطينية في أراضي 67، هو قطاع غزة والضفة الغربية والقدس الشرقية. وأصبح هذا القرار هو أساس لأي مفاوضات أو أي أساس لقيام دولة فلسطينية. ومن بعده أصبح الفلسطينيون يناضلون من أجل تطبيق هذا القرار بانسحاب إسرائيل من أراضي 67 وقيام دولتهم على مساحة على حدود 67 هي القدس الشرقية والضفة الغربية وقطاع غزة. وفي عام 1988 قام الرئيس الراحل ياسر عرفات بإعلان قيام دولة فلسطين، ولكن رغم الإعلان ورغم اعتراف الأمم المتحدة بإعلان دولة فلسطين ما تزال الأرض الفلسطينية تحت الاحتلال الإسرائيلي. ولهذا قد جبر الرئيس الراحل ياسر عرفات ومعه القيادة الفلسطينية المتمثلة بمنظمة التحرير الفلسطينية بدخول عملية سلام تحت الضغط الأمريكي والأممي والدولي على إمكانية انسحاب الإسرائيليين من الأراضي الفلسطينية المحتلة عام 67 ومن ثم قيام دولة فلسطين عليها. فكان أبو عمار قد دخل في هذه العملية السلام قد سميت في الاتفاقيات التي أبرمت في هذه الفترة قد سميت باتفاقيات أوسلو. وقد اعترف أبو ياسر عرفات بأن السلام والمفاوضات هما الطريق الوحيد لإقامة دولة فلسطينية على ما تم الاتفاق عليه بينه وبين الدول التي تمثل الوساطة وإسرائيل. ولكن إسرائيل لم تنفذ الاتفاقيات أوسلو ولم تنسحب من الأرض الفلسطينية، وبقى الاحتلال في الأرض الفلسطينية. ولهذا الفلسطينيون لا زالوا حتى الآن تحت الاحتلال، ولهذا قد دخلوا عملية سلام مع الإسرائيليين، ولكن الإسرائيليين لا يريدون سلاما بل استسلاما. ولهذا بقى الاحتلال وبقى الصراع والقتال بين الفلسطينيين والاحتلال الإسرائيلي على سبيل أن يتم تنفيذ ما تم الاتفاق عليه في اتفاقيات أوسلو وقرارات الأممية التي اعترفت بحق الشعب الفلسطيني بإقامة دولته كاملة السيادة على أراضي 67 وعاصمتها القدس، وباقي القرارات التي تدعم الحقوق الفلسطينية. ولهذا حتى الآن لا يوجد حل للقضية الفلسطينية، لأن إسرائيل ما زالت تحتل بالقوة الأراضي الفلسطينية ولا تريد أن تعطي الفلسطينيين حقوقهم أو تعترف بحقوقهم، وهذا هو لب الصراع. نعم نعم يا أستاذ. وكيف تأثير بعد الهجوم الإسرائيلي الآن؟ الشعب الفلسطيني كما قلت هو في حالة نضال وحالة صراع دائم. أي شعب تحت احتلال فهو في حال صراع، فالهجوم لم يكن الأول ولن يكن الأخير. فدائما الشعوب التي هي تحت الاحتلال لا يوجد فيها استقرار، دائما تجد هناك قتال وهناك حروب وهناك نضال. فلهذا الشعب الفلسطيني يعاني
من وجود الاحتلال. وكما قلت دائما الاحتلال هو احتلال، سواء في فلسطين أو خارج فلسطين. فالاحتلال لا يريد أن يعطيك حقوقك ولا يريد أن تعيش بحرية وكرامة. فنحن إذا نظرنا للهجوم الأخير هو هجوم قد خالف كل القوانين الدولية، وهذا على وفقا لقرارات أو لبيانات المنظمات الدولية، ولمن يرى بعينه المشاهد التي تحدث الآن في غزة والمجازر. ونحن نقول ندعو الله أن لا تطيل هذه المأساة، لأن الحرب والعدوان هو كالنار يأكل كل شيء في فلسطين كل يوم كل دقيقة. الله المستعان. فهل هناك محلول لانتهاء هذا الصراع؟ تقصد أن هناك حل سياسي؟ أنا كما قلت الأمم المتحدة قد أصدرت العديد من القرارات التي تدعو إسرائيل كدولة احتلال إلى إنهاء احتلالها للأرض الفلسطينية، وإعطاء الفلسطينيين حقوقهم كاملة بالسيادة الكاملة على الأرض الفلسطينية المحتلة عام 67. ونحن الفلسطينيين ممثل منظمة التحرير والرئيس الراحل ياسر عرفات قد قبل أن يدخل عملية سلام ومفاوضات لقيام دولة إسرائيل ولأن تنفذ إسرائيل القرارات الدولية، وخاصة قرار 242 والقرارات الأخرى المتعلقة بهذا الشأن. ولكن إسرائيل لا تريد أن تحل أو لا تريد أن تساوم أو لا تريد أن تنسحب من الأرض الفلسطينية، تريد أن تبقى دائما في الأرض الفلسطينية. الحل السياسي، نحن نريد حل سياسيا، الفلسطينيون يريدونه ولكن إسرائيل لا تريد. فيوجد حل، ولكن كيف يتم تنفيذ الحل هذا؟ ما هي الآليات لتنفيذه؟ هل هي بالضغط على إسرائيل بمقاطعتها بتدخل مجلس الأمن والدول العظمى لإجبار إسرائيل على تنفيذه؟ كيف يتم ذلك؟ الآن نحن نعرف أن الولايات المتحدة والدول الغربية بشكل عام تدعم إسرائيل بقوة، والفلسطينيون ضعفاء، والعرب بشكل عام ليس لديهم الإمكانيات لكي يجبروا إسرائيل أو يجبروا الدول الداعمة لها بالضغط عليها لإنهاء احتلالها. فالأمر معقد جدا، ولو نريد أن نتحدث إليه في هذا الأمر سوف يأخذ مدة طويلة، وسوف نصل لنتيجة أن على الأرض من يحكم هو القوي. أما القانون الدولي والقرارات الأممية تبقى حبر على ورق ما لم يوجد آليات لتنفيذها. ونقصد هنا بالآليات هي التي يتم تنفيذها من خلال مجلس الأمن بالقوة الجبرية. فما دام هذه القرارات لم تكسب القوة الجبرية من خلال مجلس الأمن فلا قيمة لها. والله يعلم ما هو وضع العرب وما وضع المسلمين، فإحنا في حالة ضعف. يعني لا نتكلم كثير في هذا الحال لأن الجميع يعرف الحال. نعم الجميع يعرف الحال. والآن ما رأيتكم في العديد من الدول التي تريد افتراح الاستقلال لهاتين الدولتين؟ أنت تتكلم عن حل الدولتين. طيب اليوم إسرائيل هي دولة مستقلة وزادت السيادة على مسافة 78% من فلسطين التاريخية، وإذن هي قد مارست حق تقرير المصير، وبالتالي هي ليس لديها مشكلة في حق تقرير المصير. حق تقرير المصير هو مشكلة الفلسطينيين. وأنت عندما تأتي تتحدث عن شعب تحت احتلال ودولة تعتبر سلطة احتلال، تتكلم عن حل الدولتين، كأنك أنت تتكلم عن أن
الطرفين يعانون من مبدأ تقرير المصير، وفي الحقيقة هو الشعب الفلسطيني وحده الذي يعاني، الذي لم يمارس حقه في تقرير المصير بعد. فأنت عندما تقول أن حل الدولتين، فهذا أنا أعتقد أنه في نوع من المماطلة والتسويف. فأنت مباشرة قل فلتنهي إسرائيل احتلالها للأرض الفلسطينية، فليمارس الشعب الفلسطيني حقه في تقرير المصير وإقامة دولته المستقلة. أنت الآن في إندونيسيا كانت تحت احتلال أو تحت استعمار هولندي. هل كنتم في حالة صراع؟ لم تكونوا في حالة صراع، أنتم تحت احتلال ودولة محتلة، وكل الموضوع أن تقوم هولندا بالانسحاب من إندونيسيا، وإندونيسيا تعلن استقلالها، وهذا كل الأمر. ونحن الفلسطينيين هكذا نريد حلا لموضوعنا بأن تقوم إسرائيل بالانسحاب من الأرض الفلسطينية حسب ما نصت عليه القرارات والشرعية الدولية، وخاصة تلك القرارات الصادرة من الأمم المتحدة، وفلسطين تقوم بإعلان استقلالها وممارسة حق تقرير مصيرها لشعبها، وهذا كل الأمر. العالم الآن وهنا أنا أريد بالتحديد أن أتكلم عن العالم الغربي اللي هو أوروبا والولايات المتحدة وكندا. هذه الشعوب كانت لفترة طويلة موجهة من قبل الإعلام الغربي، والإعلام الغربي هو بطبيعته داعم لليهود، لقضية اليهود. هنا الأمر الذي أريد أن أقوله، كانت الناس لا تعلم ما هو الفلسطيني وما هي معاناته أو قضيته، ولكن في السنوات الأخيرة مع تقدم التكنولوجيا ووجود مواقع التواصل الاجتماعي، وأصبح العالم صغير جدا والكل يعرف ما يدور به، أصبح الناس تدرك قليلا شيئا فشيئا عن القضية الفلسطينية وعن حال الشعب الفلسطيني. لهذا الآن لأول مرة تطلع مظاهرات كبيرة في الدول الغربية، والولايات المتحدة تطالب وقف إطلاق النار ودعم الفلسطينيين. فقد الشعوب هذه أدركت إنه الفلسطينيين هم ضحايا، وهم ضحايا احتلال، وبدهم لازم يتمتعوا بحقوقهم كاملة وإقامة دولتهم. ولهذا أصبح العالم أنا عندما أقصد العالم أقصد الشعوب تحديدا، أدركت هذه الشعوب أن الحل للقضية الفلسطينية هي أن يعطى أو الشعب الفلسطيني كامل حقوقه بإقامة دولته على أرضه بشكل كامل، وانسحاب الاحتلال من الأراضي الفلسطينية. نعم يا أستاذ، وما رأيتكم في قيام العديد من الدول باتخاذ إجراءات لإذانة الأعمال الصهيونيات في فلسطين؟ نعم، هنا كثير من الدول عندما رأت هول المشاهد والمأساة في قطاع غزة وفي فلسطين ككل، أصبحت تدين أعمال الاحتلال الإسرائيلي وتدين المجازر التي تحصل للشعب الفلسطيني والتضييق. نحن هنا لا نقول شيء عن الإدانة. الإدانة مطلوبة ولكن ليست هي الكافية. الإدانة ليست كافية، بل أيضا اتخاذ إجراءات أكثر قسوة كقطع الاتصالات أو العلاقات الدبلوماسية والاقتصادية كما قامت بها دولة كولومبيا بقطع علاقات الدبلوماسية مع إسرائيل. هذا يوجع إسرائيل ويجعلها أو يجبرها على التوقف عن أعمالها الوحشية تجاه الفلسطينيين. ونحن نريد باقي الدول أن تحذو حذوها، ما بدناش حاجة يا عم أنا دين وأنا أسجب وأنا أنكر أستنكر. أنا الشعب الفلسطيني بده حاجة على أرض الواقع تصير. بدنا ضغط دولة على إسرائيل إنها خلاص توقف مجازرها، خلاص تنسحب من الأرض الفلسطينية. اليوم أنت الدولة عندما لا تعاقبها لن تشعر بخطأها، ولكن عندما تعاقبها سوف تشعر بخطأها وتتراجع عنه.
والعقاب يجب أن يكون فعال، ليس بالإدانة بل بإجراءات عملية. نعم. وهل هناك هل عندكم رسالة أو المقال الذي تريد إيصالها للجمهور وللمشاهدة من خلال هذه الحادثة؟ كما قلت قبل قليل، الشعب الفلسطيني لا ينتظر فقط كلام أو إدانة أو حتى مظاهرة عابرة. نحن نريد إجراءات على أرض الواقع تساعد الفلسطينيين وتجبر دولة الاحتلال عن التراجع عن إجراءاتها القمعية في فلسطين. نريد من الحكومات تحديدا أن تكون لها إجراءات عملية، بأن تفرض عقوبات سواء اقتصادية أو دبلوماسية أو سياسية أو أيا كان نوعها على إسرائيل، لإجبارها على توقيف هجماتها وسياساتها الاحتلالية في فلسطين. وهنا الحكومات ربما عندما تجد المظاهرات المستمرة ربما يكون عليها كالضغط، تمثل هذه المظاهرات كضغط على الحكومات. فالشعوب هي ما تستطيع أن تقوم به أن تعتصم وتتجمهر وتعمل مسيرات سلمية لتوصل رسالة حكوماتها أن خلص كفى، ادعموا الشعب الفلسطيني بلا الاحتلال، اجبروا إسرائيل على إنهاء احتلالها. فنحن هنا نقول، أنا أقصد هنا عندما تكون هناك إجراءات دولية فعالة فهذا يمثل ضغط كبير على دولة الاحتلال الإسرائيلي. فمهما كان الشعب الفلسطيني هو شعب محدود القدرات، ومهما يفعل فسيبقى تأثيره ضعيف، لأنه ليس قويا كدولة الاحتلال أو ليس له داعمين له كداعمين دولة الاحتلال. لهيك احنا املنا انه الشعوب تنتفض وتقول خلاص يا حكوماتنا بكفي، ادعموا الشعب الفلسطيني وافرضوا عقوبات على الاسرائيليين وانتهى الامر، وانهوا الامر بحل فعل القضية الفلسطينية، بإقامة دولتهم على كامل أرضهم الفلسطينية وفقا للقرارات الدولية. شكرا. شكرا يا أستاذ. Mungkin هذا فقط منا. Syukran ala hudurikum ya Ustaz. Dan juga mungkin ini akhir dari perjumpaan kita. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Saya ucapkan banyak terima kasih kepada Ustaz Abdurrahman Al-Astal dan teman-teman kami. Saya ucapkan banyak terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.